في هامش توضيحي موجود في تقرير حكومي لوزارة المالية. هامش صغير جدا مرمي في ديل صفحة مكتظة بأرقام كتير عن حصيلة أنواع كتير من الضرايب. هامش كتبه موظف حكومي وكان غالبا بيقصد يبرر بيه تغير تافه في الأرقام. الهامش موجود في تقرير اسمه هيكل الإيرادات الضريبية، ومكتوب فيه نصا: يمكن تفسير الانخفاض في الحصيلة الضريبية على أرباح شركات الأموال خلال عام 2015-2016 في ضوء مقارنتها بحصيلة استثنائية مرتفعة في العام السابق، حيث تم فرض ضريبة إضافية عام 2014 بنسبة 5% على الشركات التي يزيد دخلها عن مليون جنيه، وتم إلغائها في عام 2015-2016. سيبك من الانخفاض الطفيفي اللي الهامش بيحاول يبرره، تعال نشوف ال5% اللي فرضهم لسنة واحدة ولغاهم على طول زودوا الحصيلة الضريبية قد إيه. من أول 2010 لحد 2014 كانت حصيلة ضرايب الشركات بتدور حوالين 25 مليار، وأول ما طبق ال5% زيادة ارتفعت الحصيلة دي سنة 2014-2015 ل38.5 مليار جنيه. يعني بقرار واحد زود الحصيلة الضريبية للشركات بأكتر من 13 مليار جنيه. ليه لغاه؟ واشمعنى عمره ما لغى زيادات الرسوم الجمركية ولا ضرايب السجاير، ولا هيلغي زيادات ضرايب الاتصالات اللي مقربة على 40%؟ معظم دول العالم المتقدمة والمتخلفة بقت بتطبق نظم ضرايب تصاعدية. ضرايب بتزيد كل ما دخلك يزيد. يعني مثلا لو دخلك أقل من مليون هتدفع 25%، لو دخلك زيادة عن 2 مليون هتدفع 27.5%، لو دخلك زيادة عن 10 مليون هتدفع 35%. النظام ده مش بس بيزود الحصيلة الضريبية بشكل عام، لكن كمان بيقلل العبء الضريبي على الأقل دخلا وبيزوده على الأعلى دخلا. تخيل لو النظام ده تم تطبيقه في مصر، تخيل لو كان كمل وقال الشركات اللي دخلهم فوق ال5 مليون سنويا هيدفعوا 30%، واللي دخلهم فوق ال10 مليون سنويا هيدفعوا 35%. الكلام اللي فات ده ممكن يدي انطباع إن مشكلة الضرايب في مصر هي ضرايب الشركات، لكن المشكلة في ضرايب الأغنياء عموما، اللي ضرايب الشركات أحد أنواعها. لو حبينا نستبدل كلمة أغنياء بمصطلح إحصائي أو اقتصادي متعارف عليه، ممكن يبقى اسمهم 10% الأعلى دخلا في مصر. 10% دول بيحصلوا على 46% من الدخل القومي المصري وفقا لتقديرات بيكيتي 2017. تعال نتجاوز عن الشكل العنيف من اللامساواة في توزيع الدخل. هنعتبر اللامساواة دي ظاهرة طبيعية زي البراكين والزلازل مثلا، بس على الأقل بما إن 10% الأعلى دخلا بيحصلوا على 46% من الدخل القومي، يبقى المفروض يدفعوا 46% من الحصيلة الضريبية في مصر. الناس دي بتدفع قد إيه بقى؟ للأسف مفيش بيانات رسمية تقدر تجاوب على السؤال ده، لأن البيانات الرسمية بتتنشر في شكل حصيلة الضرايب وفقا للنشاط اللي أنتجها، مش وفقا لحجم ثروة أو دخل اللي دفعه. يعني مثلا هتلاقي بيانات ضريبية بتقولك الضرايب اللي دفعها الموظفين قد إيه، وضرايب أصحاب المهن الحرة قد إيه، وضرايب ملاك المباني أو الأراضي، وهكذا. بس احنا ممكن نقول إن ضرايب الشريحة العليا هتتركز في 3 أشكال: ضرايب أرباح الشركات باعتبارهم كبار مساهميها، وضرايب الأرباح الرأسمالية الناتجة عن بيع وشراء الأصول المالية زي الأسهم والعقارات، وضرايب الثروة زي امتلاك أرض أو عقار أو أي شكل من أشكال الثروة. سنة 2015-2016 كل الشركات العاملة في مصر دفعوا 36 مليار جنيه ضرايب. وعشان تفهم قد إيه الرقم ده صغير، الموظفين وأصحاب المهن الحرة دفعوا في نفس السنة 42 مليار جنيه ضرايب. اللي بيشربوا سجاير دفعوا 33 مليار جنيه، يعني قد الضرايب اللي دفعتها الشركات كلها. كل الشركات العاملة في مصر باستثناء 3 شركات اللي هما البنك المركزي وهيئة قناة السويس والهيئة العامة للبترول دفعوا 10.5% من إجمالي الحصيلة الضريبية المصرية. ده بيفكرنا بالهامش اللي اتكلمنا عنه في الأول، الهامش اللي كشف لنا القدرة الكبيرة على زيادة حصيلة ضرايب الشركات، واللي كشف لنا برضو إن مفيش أي نية من السلطة لاستغلال القدرة دي. هي لما بتزود عليهم 5% ضرايب
بتشيلها تاني سنة وبتعتذر إن ده ظرف استثنائي ومش هيتكرر تاني. ما تستعجلش وتحاول تفسر الوضع العبثي للضرايب في مصر بإنك تقول السلطة بتخاف من الشركات ومش عايزة تزود عليهم ضرايب زي ما بتزودها عليهم. في أسباب تانية. من ضمن الأسباب دي إن الشركات الصناعية والتجارية في مصر لو نسب الضرايب زادت عليهم ممكن تحول نشاطها لإنتاج النشاط تاني عليه ضرايب أقل، زي البورصة مثلا. السلطة المصرية بتاخد ضرايب من اللي بينتج أي حاجة بنسبة 22.5%، وبتاخد ضرايب من اللي بيضارب في البورصة ولا ينتج أي حاجة 0%. أيوة، في ناس قانونيا بتدفع 0% ضرايب في مصر، زي مثلا اللي دخلهم أقل من 600 جنيه في الشهر. القانون بيساوي بين دول وبين المستثمر في البورصة أو المضارب في العقارات والأراضي، وده مش تجنب أو تهرب ضريبي، ده قانوني تمام. أحد الأمثلة هي شركة أسمنت كبيرة خدت رخصة إنتاج الأسمنت سنة 1997 واتأيدت في البورصة بعدها على طول. لحد 2008 مثلا كان تلتين أرباح الشركة دي بيجي من المضاربات في البورصة، ورغم إن حصتها في إنتاج الأسمنت في السوق كانت أقل من 10%، لكن كانت بتكسب أكتر من شركات الأسمنت اللي حصتها في السوق بتتجاوز 20%. كانت أرباحها هي أرباح رأسمالية سريعة وكمان معلهاش ضرايب. إزاي يزود ضرايب على الشركات وهو أصلا مش فارض ضرايب على البورصة ومش فارض ضرايب على مضاربي العقارات والأراضي؟ لو فرض ضرايب على مضاربي البورصة ممكن المضاربين يسيبوها ويروحوا يضربوا في العقارات، وكمان مش فارض ضرايب على الفوائد اللي بتديها البنوك للمودعين، وبالتالي ممكن الفلوس تتنقل من هنا لهنا بكل سهولة. جزء كبير من فلوس الأغنياء معفي من الضرايب مش بس لأنهم بيعرفوا يتهربوا ضريبيا، لكن كمان لأن الدولة مش عايزة تاخد منهم ضرايب، لأنه لو بدأ يحمل على حد فيهم معناه إنه لازم يحمل على كلهم. وما أعتقدش إن دي خطة السلطة الحالية. هي قررت تسيب المساحات الشاسعة اللي بيتحرك فيها الأغنياء من غير ضرايب، وقررت تركز في ضرايب الاستهلاك، لأنك أولا ما تقدرش تنسحب وتقول لها مش لاعب زي المستثمرين، وثانيا لأنك ما تقدرش تتهرب من الضرايب. النظام الضريبي الحالي مش بس بيزود العبء الضريبي وما بيقدرش يلم حصيلة كبيرة رغم زيادة العبء الضريبي بشكل مفزع. في وجه فشل أخطر بكتير له علاقة بإن النظام الضريبي ده بيساعد على تكون الأزمات المالية. تعال ناخد مثال بالعقارات. في ظل الارتفاعات المهولة والمستمرة في أسعار العقارات هيبقى ده النشاط الأكثر جاذبية لدخول الفلوس فيه. الفلوس بدل ما هتنتج هتروح تشتري عقارات وتركنها عشان سعرها يعلى وتحقق مكسب سريع وغير خاضع لأي ضريبة. في إشارات بتأكد إن العقارات بقت ثقب أسود بيبلع أغلب الفلوس في مصر، زي مثلا إن في 12.5 مليون وحدة سكنية مغلقة حسب البيانات الرسمية. لما سعر العقارات يعلى ده معناه إن حتى اللي مش قادر يشتري عقار وهيأجر شقة هيدفع أكتر، والموضوع مش هيقف هنا. إيجارات المحلات اللي بتبيع لك الأكل والشرب واللبس هتغلى، فهيغلى سعر السلع والخدمات اللي بتباعها. فالسلطة اللي ما فرضتش ضرايب على نشاطات المضاربات مش بس بتضيع على نفسها فرصة إنها تزود حصيلتها الضريبية، دي كمان بتسيب الفلوس تروح ناحية أكتر النشاطات أذية ليه. بتسيبها تضارب وتكسب وما تاخدش منها ضرايب فتضارب أكتر فتعلى أسعار كل حاجة أكتر فيتحرق دخلك الشهري اللي اتحرق قبل كده من ارتفاع الدولار أو ارتفاع أسعار الطاقة. السلطة المصرية شايفة إن حل ضائقتها المالية الحالية هيحصل لما تلغي الدعم وتزود ضرايب الاستهلاك. المشكلة الأساسية في الحل ده إن إجراءاته بتزود التضخم بشكل سريع، التضخم اللي هو مشكلة ليك وكمان مشكلة للسلطة، لأنها بتضطر تدفع فوائد دين عام أكتر. لما التضخم يزيد الدولة بتضطر تزود أسعار الفايدة لتعويض الدائنين على التضخم، أو بصيغة تانية لو أسعار الفايدة ما زادتش مع التضخم الناس هتبطل تحط فلوسها في البنوك، والبنوك هتبطل يبقى عندها فلوس تديها للدولة كديون، وبالتالي لازم مع كل قرار السلطة المصرية بتاخده هيرفع التضخم تاخد جنبه قرار إنها ترفع أسعار الفايدة عشان تقدر تستمر في السلف. ولما أسعار الفايدة تزيد هتزيد فوائد الدين العام القديم والجديد، فتضطر السلطة تدفع فلوس أكتر لدائنيها
وهيفضل فلوس أقل تنفقها على الدعم أو الصحة أو التعليم. اللي بيحصل بيبقى شبه دايرة مفرغة، السلطة بتزنق نفسها جواها. ممكن بسهولة تراقب الدايرة دي من أرقام الموازنة العامة المصرية. الدولة قلصت بند الدعم، فبدل ما كان بياخد 36% من إجمالي الإنفاق العام في 2008-2009، بقى بياخد دلوقتي 22.5% بس. لكن تقليص بند الدعم ده وفرض ضرائب جديدة زود التضخم جدا، فالدائنين اللي كانوا بياخدوا فوايد سنة 2008-2009 15% من الإنفاق العام دلوقتي بياخدوا 33% من الإنفاق العام. الفلوس اللي وفرتها الدولة من التقشف كلها بلعها الدائنين، وفضل عجز الموازنة زي ما هو. دايرة السلطة حطت نفسها وحطتنا جواها لمجرد إنها مصرة على الحل اللي هي شايفاه سهل، مصرة على إنها ما تجيش جنب الأغنياء وتستعين بخطة تقشف ما بتعملش حاجة غير إنها بتنقل الفلوس من جيوبنا لجيوب الدائنين، وتفضل السلطة المصرية حارس لتطبيق واستمرار الخطة الفاشلة دي.